هون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ 6/11/2024. ما شاء الله عند هذا عنبري كعكيلات ما شاء الله. يا الله هذا عنبري من كعكيلات ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله. شوف ضرب خواته وطلع. هذا عمر ذيله 38. طبعا طيرات يا اثنين حمامات. طير هذا رمادي محرر، هذا رمادي وشعله، هذا رمادي وشعله طيرات ويا. وهذا هو ما شاء الله. شوفوا ما ضرب هنا طلع. الله شاهد، يعني مو احنا ان شاء الله مبالغه وهاي، لا بس يعني طير زين، طير مقبول. ايه مقبول. طلعته حلوة، طلعته 15 دقيقة 20 دقيقة، زين حلو مقبول. شوفوا ما شاء الله طير حلو ما شاء الله، حلو مقبول. شوف رجع شافنا ورجع. الله شاهد، شوفوا شلون رجع، شافين وراح طلع. وذني الطيرات اللي وياه. شوفوهن يا وليد، هاي شعلة ورمادي، هاي وحدة، هاي الشعلة مال الرمادي ياها. طبعا فازات بس ما محررات بعد، بس محررات بعد ما حد يطق بالثاني. وإن شاء الله خير.